يا صباح الخير، صباح النشاط. رح نشرب نسكافيه، أنا رح أشرب نسكافيه وليلاس شاي بعد ما أفطرت طبعا. يلا في شمس، طولنا اليوم جوا، احنا صاحيين بدري بس ضلينا قاعدين جوا. بس ما بنجي. أهم إشي، بس مش رح يزبط نسكة لأنه إجت الشمس. الشمس بالليل أو العصر. بعد العصر إن شاء الله. يا سلام كاسة النسكافيه، زمان كان عندي إدمان على القهوة. اسمعي لي، لا لا بعد العملية التكميم لا، هم يعني مش الدكتور منعني فترة، قعدت أشرب بدل القهوة نسكافيه، خلص تعودت. اسمعي اليوم بدنا نجهز حالنا نطلع على السوق، بدنا مشتريات كتير، خضرة فواكه لحمة. هاي اسمها كل ليلاس. ايش بتستني؟ هالكعكة اسمها كرشة اللي احنا بنسميها، مش عارف شو بسموها عندهم. ايوه هاتيها. صحتين ليلاس. بالعادة أنا وليلاس نشرب نسكافيه، بس إلها كم يوم على الشاي. ليلاس شاي مع نعناع. ليلاس قاعدة بالشمس تكتسب فيتامين د. أنا أخذت كولاجين بلزمش عشان هيك رح أروح أقعد بالفي ولا لا؟ بلا رح أسكر وردات أنا، حرام. مش رح أنحرق لأني حاطة واقي شمس. حتى واقي شمس ما حطيتش اليوم، حطيت كريم مرطب. تحبي أرشك شوي ليلاس؟ رشي على إجري إذا بدك. من نفسي يعني، من نفسي. رشي. رشيت. خلص. صح اليوم مبسوطة أنا الحمد لله، وليلاس كمان. صحي مبسوطة؟ مزاجك رايق؟ الحمد لله. الإجر الثاني بس لو سمحتي. يعني خلاص منيح هيك. هاي أكبر بطيخة. طلعنا وين بعد العصر وهسه أذن المغرب. بس طلعوا شكلنا. وهي الأغراض. هاي الأغراض. اسمعوا بدي بس أصلي وأغير لأني كثير مشوبة وبرجع بفرجيكم. Bye. Bye. صليت الحمد لله وروقت على حالي، بس ضايل أعمل أهم إشي، أهم إشي. على فكرة الشوب عندنا مش طبيعي، مش طبيعي بالمرة. احنا مشغلين المكيف. طبعا شغلنا التكييف كمان، مزبوطش مزبوطش بالمرة. فنجان قهوة عشان أصحصح، فنجان مش كاسين. شوفوا رح أعملها هون لأنه الصراحة بتطلع يعني من الآخر. إيه. ايش؟ عبيتها وأنا حاطط قدر فنجان. حطيت قهوة لفنجان أنا. ما بدها تساوي القهوة وين؟ هاي. على البابور. مش عارف ايش بتسموه. خليها على راحتها وتعالى فرجيكم الأغراض. تعالوا أورجيكم الأغراض. يلا بلشوا معي. طبعا غسلت البطيخة أنا، هاي موجودة هون. جبت أنا تونر. أول مرة بشوف هذا التونر أنا الصراحة. صح؟ كبير كمان. كبير. أنا بجيب ماركة معينة بس خفت تكون مقاطعة، عشان هيك ما سألت عنها. حكيت لها أعطيني أي تونر بس يكون نوعية منيحة. طبعا الدجاج واللحمة خلص حتى كلها بالثلاجة، مع العلم إني أنا بحب أغسله، بس حكيت لها خلص مش قادر، تعبان. شفت أنا معلومة، شفت معلومة بقول لك إنه مش لازم تغسل الدجاج واللحمة. لازم لما عند الاستعمال تطلعيه وتغسليه. بس أنا بحبش يعني، بتضايق. لحمة العجل إحنا ما بنغسلها، عشان أنا قبل الطبيخ بس بعملها هيك يعني، شو بسموها؟ إيش؟ بعملها شاور. شاور. بعطيها يعني، بعطيها هيك غسلة على الخفيف تحت الحنفية من غير ما أحط عليها لا خل ولا إشي. بس الدجاج والشغلات الثانية بحب أنقعها بالخل والمية وقت منيح، بعدين هيك اغسلها انظفها واحطها باكياس. بعدين بس هاي المرة يعني مش جايب اساسا كمية كبيرة، فعشان هيك حكيت لها تعبان. المهم يلا لله. اول شيء جبت هاد القشاط، احنا بنسميه قشاط هاد. لا رجعها بالكيس احسن. جبت هذا البنطلون. لا جبت هذا البنطلون الابيض عريض، شوفوا كيف. بشوفوه عليكي على اللبس. وبيجي عريض. إيه، من عند الخصر بيجي ماسك ومن تحت بيجي عريض. وجبت معاه هاي البلوزة كثير حلوة، هيك بتيجي. لونها احمر، اول مرة الناس تلبس احمر، بس طلع عليها كثير حلو. ايوه. هسه تفضلي. شو بدي افرجيهم انا مش عارف، مش كل الاغراض طلعوا. هذا اللوز بجيبه عشان جود الناس بحبوا ياكلوا الصبح على الريق، وهذا للطبيخ. هو لياس جيبي سليمة مع بهدل. إيه، هاي الشغلات جود وابو جود وحتى ليلاس بحبوا هاي الشغلات، انا ما بحبها، ما بحبها قبل التكميم وبعد التكميم ما بحبها. إيه، هدول للدنين، في شاب يعني ببيع على الدوار عنا فاشتريت منه. وهذا فحم ومعسل اهم اشي. وهي الناس شو بتعمل هون؟ هاي ليلاس اكلت الشاورما وجود اكل شاورما كمان، بس حتى الكيس هون ليش يا ليلاس؟ وين؟ خلص على قدها، مش ضروري تعبيها كلها. حلو خلص تمام. ايوه هيك ازبط. شوفوا هذا كوكيز باكلوه الاولاد على الفطور. تكون باكيتات صغيرة. صح؟ هاي شوفوا فتحتوني. ايوه. حتى ابو جود بحبه، وانا بحبش هالشغلات نهائيا. بتحب؟ لا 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 لا، مستحيل. غزال شيبس. مش مقاطعة طبعا، هذا صناعة وطنية. كمان بدنا هدول، هدول كمان صناعة وطنية صح؟ مش مقاطعة هدول، لا. جبت 4 منهم. هاي الشغلات أساسية عند الأولاد الصراحة يعني. أهم من أي شيء تاني. جايبين طبعا خضرة، فواكه، في هون، في كمان هون أكياس. هذا كيك للفطور برضه. كمان جبنا هذا الشيف. أجي أساعدك. ومرتديلا. هاي اسمها سنيورة. مرتديلا. سنيورة. شوفوا هدول علبتين من قبل، وجبنا هدول الأربعة. أيوة. هون. بحب أحطهم بالسلة هون بالمطبخ، ليه؟ لأنه زاكي مع لبنة، مع الأكل يعني زاكي، متفهمين علي؟ هيك أحطهم هون في المطبخ. هاي السلة. إيه، ليلاس بتحب البسطرمة وجود بحب السنيورة، فأنا بجيب الاثنين. جبنة. وهي جبنة، هاي جبنة للمعجنات، وهي جبنة للساندويش يعني. جبنة صفرا. وهي لبن للطبيخ، اسمها لبن غنم. بهارات. بهارات فلفل اسود، بس واحد جايب، انا اكثر من واحد جبت. واحد. لا. واحد. كل واحد بس مخربط على فكرة أنا. ايش كمان؟ الفواكه والخضرة مش عارف شو هيك ظبطين صحن فواكه. okay ماشي. ورز، هذا كيلو رز بتقعد عندي تقريبا اسبوعين او 3 اسابيع، عشان هيك ما بجيبش كمية كبيرة. انا بجيب بالكيلو. الحين اوه وماجد. okay. بتعرفوا ايش جبت؟ الي زمان مش ماكل من هاي الاكلة، زمان زمان. لوبيا، نزلت لوبيا بنسميها احنا، مثل الفاصوليا، مثل الفاصوليا البيضاء. عن جد؟ كانت ستي تطبخ لنا اياها، وزمان الي مش ماكلها، اجت في بالي، اجت في بالي. رح اعمل مع لحمه، عندنا لحمه، جبنا لحمه اليوم، فراح اعملها مع لحمه عجل. جبت فاتيكا، مش عارف اذا فاتيكا مقاطعه ولا لا، بس اتوقع لا. لا ما اتوقعش. انا ما قراتش انها مقاطعه، انا قرات عن شغلات كثير، حتى النسكافيه الصبايا حكوا لي انه الاول، ترى افرجيكم شغله، استنوا. حكوا لي الصبايا عن هذا مقاطعه، فتركته، بطلت استعمله، مع العلم انه طلعوا فيه، وجبت من هاي، من هاي العلبة. هاي مش مقاطعه. حكوا لي هاي مش مقاطعه. ايوه. وشغلات يعني طلع فواكه، فواكه. هذا موز. موز. بس رح اسوي لكم صحن مرتب. هون برضه اهم شيء مانجا عندي انا، خضار، يعني هيك شغلات، خيار، بندوره، فواكه، هاي الشغلات. ليلاس انا بدي اشي هيك يبرد على قلبي من كثر الشوق. ماشي؟ ماشي. بس يلا. لا بدي اشرب قهوه صحيح. منيح ما فرط. بس برضه جعلي بطيخ وهيك فواكه شغلات زاكيه. بطيخ. هذا شغلك. Bye Bye. مطبخ انا بدك تقضي بكل الاغراض. هاي القهوه خلص صارت جاهزه. كنت حابة اللس تحطيهم هون بس ما بوسع، صح؟ صغيرة. ماشي. هاتي هاي عنك. هيك خلص. ايوه ممتاز. حطينا كمان فواكه. حاضر. والبطيخة. البطيخة انا بشكحها. ماشي. ماما اول اشي ايش بدها تساوي؟ بدها تنقع اللوبيا. بدي اعمل شوية لوبيا، لازم انقعها من الليل لثاني يوم الصبح. رح اعمل شوي صغيرة يعني. يعني بكره بدك ايش تاكلي؟ لوبيا. بدنا ناكل لوبيا مع لحمة، لحمة دجاج. ان شاء الله الله راضي. تمام. حطيتهم في العلبة ليه؟ عشان اغطيهم. وهيك لبكره. ممكن قبل ما انام برضو اكب المي واحط مي ثانية. وهي انا حضرت صحن الفواكه. وانا جيت اشكح البطيخه اللي حكت لي لا استنى شوي بدي افتح الكاميرا، فمش عارف حمراء ولا شو تتوقع اللاس؟ حمراء. انا بتوقع حمراء. بسم الله الرحمن الرحيم. ريحتها بطيخ. له فترة فيش بطيخ. بسم الله، شفتي كيف طقت؟ طقت. له فترة ما في اساسا بطيخ بالسوق، ما مقطوع. استغربت انه اليوم فيه يعني. هات نشوف. هون هون. اوه مرملة كمان. الله بحب مرملة انا. بسم الله ما شاء الله. استنوا استنوا، وين ضاعت السكينة؟ جواتها جواتها. بحب البطيخ المرمل، بعشقه. زاكية؟ بس سخنة. اكيد. تعالي يا عمري. صحتين يا قلبي. يلا قطعهم حتى بالثلاجة. قلبك. بتشهي والله. لازم ناكلها باردة. اكيد باردة. يعني احسن، اسرع. اسرع. نص ساعة ساعة بتكون جاهزة. نص ساعة. ليلاس عصبت علي، ليش يا ليلاس؟ ليه؟ بعد كل هالشغل اللي اشتغلتيه ليش عصبتي بالاخر؟ كعبلة. لا بالله عليك ليش عصبتي؟ شو حكيتي لي؟ لا حكيتي لي انا رسامة. ايوه حكيت لي انا فنانة ورسامة، فنوني بطلعوش في المطبخ. عادي، واذا انت يا ليلاس عندك هواية الرسم عادي اشتغلي معاي. شو هالمنطق هاي؟ مرة بابا بعصب علي، مرة ليلاس بتعصب علي، شو السيرة؟ ماما انا ما بعصب. ترى لحد الان بعرفش بابا ليش عصب علي اخر مرة. ترنا احنا التنتين، ترنا وانهينا الفيديو، سكرنا الفيديو. بطلنا نصور. غلفيها كتير منيح عشان ما يفكش عليها هوا. ايوه طبعا اذا فات الهوا على البطيخ خلص بتصير مي اساسا، بتصير طريه ومثل المي. حكك علي ليلاس، خلص روحي ارسمي. شو حنديكي كمان مرة تساعديني. يا عمري.